إطار وقائع مباراة منتخبنا الجزائري أمام نيجيريا، والنتيجة انتهت كما تعلمون 2-0، وبذلك غادر منتخبنا مرفوع الرأس هذه البطولة، وتمر نيجيريا إلى المربع الذهبي لتلاقي منتخب المغرب الأربعاء المقبل. لتحليل كل ما جرى اليوم في ظل 90 دقيقة من اللعب في ملعب مراكش، الملعب الكبير هكذا يسمونه في مراكش، أرحب بانضمام ناصر قديورة، اللاعب الدولي، لاعب المنتخب الوطني سابقا، المهاجم الذي يعرفه الجزائريون كثيرا. سي ناصر، مرحبا بك. الله يسلمك، مرحبا، الله يسلمك. الله يبارك فيك. الان الناس كلها تسال واش هو السبب اللي خلى المنتخب تاعنا اليوم ما يأديش الاداء هذاك الجميل امام الكونغو؟ واش هو السبب بالضبط؟ احنا في فريق ثم نيجيريا اليوم كانوا على مستوى، ثم كما قال لك nous ont passé comme un rouleau، فهمت؟ ما خلاوناش. donc هما ils ont étudié ثم notre jeu، notre façon d'évoluer، وما خلاوناش. هي مع البداية بداونا، هما داروا لنا bloc bas، bloc haut، داروا لنا pressing haut انا نقول، وما خلاوناش نفسو. donc ils ont su gérer leur match، ils nous ont poussé aux erreurs، وحنايا على بالك وكان انا ما كنتش تسمى ما عجبني la composition تاع l'équipe. كان لازم مع البداية كان يدخلنا des joueurs un peu d'expérience، un peu plus physique، فهمت؟ ايه. حنا كيما قلت لك انا الخطرة اللي فاتت، انا كيما على اليوم ما لازمش مازا يلعب ni شعيبي. كيما اليوم لازم يكون بونجاح ويكون عبد اللي في وسط الميدان وفي الدفاع. ومن بعد كي دار كي بدل، تسمى déjà حنا كان كي ماركاونا الهدف الاول كنا tout de suite كان لازم يدير ال changement، ما يلزمش يستنى tout de suite. déjà شفنا بلي في الشوط الاول كان عندنا نقص في اللعب تاعنا وفي في البدنيه، في كل شيء تكنيك، في ال physique، في l'engagement. ما خلاوناش، ils nous ont pas laissé respirer، donc ils ont su gérer le match، والحمد مبروك عليهم. ولكن كاين اللي رجع المشكل للياقه البدنيه، يقول لك هما ارتاحوا اكثر منا بنهار، يقول لك احنا لعبنا 120 دقيقة ضد الكونغو، هما لعبوا غير 90 دقيقة. قال لك شوية هذا كان صنع شوية الفارق، la différence، ولا؟ يقول لك يقول صح فان شويه، بصح حنا كانوا عندنا ثاني لعبنا، كانوا عندنا 3 ايام راحة. ايه، هما ارتاحوا 4 ايام. ايوا واش عليهم، بصح كي يلعبوا هما لعبوا غدوه من ذاك حنا لعبنا. هذه ثانيك احنا عندنا لاعبين كيما sauf اللي كانوا كيما شرقي وكيما واسمو اللي كانوا blessés. C'est vrai que c'est des tauliers تاع l'équipe، mais عندنا اللاعبين. كنت تكون في الفريق الوطني وتكون لاعب محترف، ما كاش لازم فريق وطني تكون على المستوى ثاني باش كي تلعب. يعني انت تشوف باللي البدائل ما عندوش، ما كانش عنده البدائل، ولا عنده ما استخدمهمش؟ عنده، ما عرفش كيفاش يبدل. هذا ما كان لازم مع اللي دخلوا لنا البيت الاول، ماركاو لنا البيت الاول، كنا حنا tout de suite يعاود يبدل la stratégie. لانه البعض خويا ناصر قالوا انه زروقي تلعب به هو défensif، المفروض يلعب عبد اللي offensif افضل. ابو عبد اللي يلعب ثاني défensif، يلعب offensif. ايه. عبد اللي يلعب ثم l'équipe كان يدخلنا les joueurs كيما واسمو اللي قلت لك عليه رقم 5 تاعنا بالعيد. ايه نعم، تاع JSK درك، ايه. انا قلت لك ياك، قلت لك البارح ولا البارح، قلت لك لازم الدفاع يكون كيما كان مع الكونغو. كي بدل ما نديرليش ايت نوري، ايت نوري شفت الغلطات اللي دار. ها. ما كانش حاضر بدنيا خلاص. ما كانش حاضر بدنيا. هو يلعب، يعرف يلعب الكره، هو لاعب محترف ويلعب في الانجليز ويعرف شنو اللياقة البدنيه، كيفاش l'engagement physique، يعني هو تما ينسى روحه، عن بالو كيما الانجليز. فريق وطني حاجة اخرى. كيما نقولوا la CAN، c'est la CAN، le football de la CAN، c'est pas le football de la Coupe du monde. قلتها ونعاودها، parce que في la CAN لازم تكون moralement، physiquement، psychologiquement، فهمت؟ لازم تكون محضر. هذاك اللي في la Suisse هذاك كان احسن منه بكثير. شكون؟ حجام، حجام. ايه، حجام، حجام كان يلعب، حجام كان blessé. عشان blessé ما نجمش، بصح كيما عاود دار، كيما لقى الحل، عندك الحلول، ثم عندك les polyvalents كيما اسمه بن صباعين يلعب arrière gauche، يلعب على الدفاع اليسار. فهمت؟ كان ينجم يدير la même défense. بالعيد عنده لقا بدنية لاباس بها ومليحه، وعنده اللعب بالراس ثانيك، ونونيم هذاك كيلعب بالراس كان يدير des joueurs ما شفتهمش هما كاع الدفاع تاعهم غير اللي يدير متر و90. اي صح. كيفاش انت دير لي عموره رقم 9؟ طيب، كي نرجعوا لل rôle تاع محرز، بزاف قال لك ولدي محرز خلاص خلاص، ما عادش تلعبوا، لازم تلعبوا دقائق برك، انه تخليه هكا الوقت هذا كله. اليوم ما كانش محرز، طافي نهائيا كيقولوا. إيه، ما كانش ni محرز، حنا كما كان ما بان ni محرز ni شعيبي ni مازا. راك شفت الهدف اللي كونسينا، مازا بحر الكره، ومن بعد لا شفنا واش صرا ومن بعد، فهمت؟ حنا دوك يلزم يلقى الحلول ومليحه ليهم دوكا ما عندهم تجربه تاع افريقيا، كيفاش كاس افريقيا كيفاش يلعبوها، parce que حنا كي لعبنا في 2019 كنا دينا الكاس، كانوا لاعبين كانوا تانيك على المستوى، بالعمري من اللور كان بالعمري، كانوا كاع يعني des joueurs، فهمت؟ يعني physiquement كانوا واجدين و psychologiquement، فغولي كان، بن ناصر كان، واسمو l'ailier gauche تاعنا وما جابوش، واسمو لا لا، واسمو غادي نسيت اسمو كامل، l'ailier gauche اللي كان فريق وطني وما تقاولوش هذا الخطره. اه، تقصد بالرحمه؟ ماشي بالرحمه، l'ailier gauche الاخر تاعنا. ما خرجت عليه. اللي راه في تونس. اه oui، هذاك بلايلي. بلايلي، اي والله. اي، بلايلي راه blessé blessé. ايه، بصح واش عليه، تسمى كي كانوا، راني نقول لك باللي كنا في 2019 كانوا عندنا المجاهدين في الفريق. كان معاهم عدلان، كان معاهم ناصر باللي c'était une belle leçon l'Algérie. Eh ben oui، déjà quart de finale، يعني لا تسمى واحد ما يلزمش يسمى pénaliser هم. عم لحقوا ال quart de finale وشافوا دوك هاد اللاعبين جاو جدد وصغار، ودوك هذه تاع السبه تاع عندهم نهار زيادة وحنا لعبنا 120 دقيقة وكذا، هذه كاع كيف كيف. بصح حنا كي يكونوا عندك اللعابه c'est des professionnels، ماشي c'est pas des joueurs amateurs، donc ils savent que c'est les attentes. كي يلعبوا في الفرق تاعهم يلعبوا كل 3 ايام، يلعبوا مقابله. يسمى مالا الحكاية تاع l'arbitre انه ماهيش يعني ما صح، l'arbitre هذيك c'est une main، هذيك c'est une main باينه. إيه؟ وعلاش عاودوا وراوها بالكاميرا؟ صحاب la VAR وراوها. كان l'arbitre كي قالوا la VAR ما حبش يشوف la VAR. ما يشوفش la VAR، هي بيناتي، علاش ما يديرش بيناتي؟ تسمى تشوف باللي المنتخب ما لازمش يغضب، ما لازمش يتذمر؟ ما لازمش يغضب خويا، راهم داروا كما يقول لك بالكاوريه، داروا parcours الحمد لله bien. ils ont été la mieux ils ont c'est la sur 4 sur 5 matchs هذا وين انكيساو deux buts، كانوا 3 buts. Ils étaient la meilleure défense. Ils ont joué contre la meilleure attaque. حتى في ال contrat تاع l'entraîneur ناصر قالوا له باللي المهم تفوت ال groupe الاول، هذا ما كان. ايه، بصح مجازو لعبوا مع la meilleure attaque، ما لازمش يخرجوا كما قال لك avec du regret ولا إيه. كانوا plus forts علينا اليوم. اليوم كانوا plus forts علينا نيجيريا، parce que حضروا المقابلة تاعهم كما لازم، فهمت؟ وما عندهم trois attaquants، trois attaquants، c'est des mobilettes كما نقولوا حنا. فهمت؟ donc وكانوا قادرين على شقاهم، كيما عندهم défense، ال milieu terrain ثاني qui était costaud تاعهم، حنا ما نجمناش، فهمت؟ ومن بعد كي تدخل les joueurs، كيما quand tu perds 2-0، les joueurs يكون ال moral تاعو ما يكونش مليح، فهمت؟ يدخل ça c'est تسمى c'est un problème pour ça va être très dur pour eux، تسمى تجيهم الدعوة ثقيلة باش يعاودوا يولوا في score ولو، فهمت؟ إيه. مادام هضرت على الكاميرون، كيف تشوف الماتش تاع البارح تاع ال Maroc مع الكاميرون؟ إيه، الكاميرون، المراركا ils ont préparé leur match. Ils ont préparé leur match. وما خلاهمش يريسبيري هما تاني ils ont compris. قال لك les Camerounais, c'est des joueurs كيما نيجيريا, c'est des joueurs physiques, l'engagement. هما les Marocains تاني دخلوا avec un esprit de guerrier و ils ont monopolisé le ballon, oui, dans la zone adverse en plus, ماشي في la zone تاعهم. Ils ont monopolisé le ballon, ils ont trouvé la faille, ils ont patienté حتى كي لقاو la faille باش ماركاو. كي ماركاو لعبوا لهم على ال moral، زادوا لهم. سما انت تشوف ماتش مليح المرة الجاية ناصر بين المغرب ونيجيريا؟ الماتش ça va être un grand match. هذاك هو اللي يربح la demi-finale يربح la coupe تاع la CAN. يعطيك الصحة سي ناصر، سامحنا تعبناك معنا. ناصر قديورة، قلب الهجوم لمنتخب الوطني، اتحاد العاصمة سابقا، اللاعب الدولي والمحلل الرياضي، شكرا جزيلا لك.